بسم الله والابن والروح القدس الاله الواحد امين. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب بارك. امين. المجد الاب والابن والروح القدس الان وكل اوان الى دهر الدور امين. اللهم اجعلنا مستحقين ان نصلي بشكر يا ابانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، لياتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الارض. خبزنا كفافنا اعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن ايضا للمذنبين الينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد أمين. فلنشكر صانع الخيرات الرحوم الله بربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، لأنه سترنا وأعاننا وحفظنا وقبلنا إليه وأشفق علينا وعضدنا وأتى بنا إلى هذه الساعة. وأيضا فلنسأله أن يحفظنا في هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام الضابط الكل الرب إلهنا. أيها السيد الرب الإله ضابط الكل أبو ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، نشكرك على كل حال ومن أجل كل حال وفي كل حال، لأنك سترتنا وأعنتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك وأشفقت علينا وعضدتنا وأتيت بنا إلى هذه الساعة. من أجل هذا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر، امنحنا أن نكمل هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام مع خوفك، كل حسد، كل تجربة، كل فعل الشيطان، مؤامرة الناس الأشرار، قيام الأعداء الخفيين والظاهرين، انزعها عنا وعن سائر شعبك وعن موضعك المقدس هذا. أما الصالحات والنافعات فارزقنا إياها، لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن ندوس الحياة والعقارب وكل قوات العدو. ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالنعم والرأفات ومحبة البشر اللواتي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي من قبله المجد والإكرام والعزة والسجود تليق بك معه مع الروح القدس المحيي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور أمين. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك ومثل كثرة رأفاتك تمحو إثمي، اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي، طهرني لأني عارف بإثمي وخطيئتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت، لأني هانذا بالأثام حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك هكذا قد أحببت الحق إذ أوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها، تنضح علي بزوفاك فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظامي المنسحقة، اصرف وجهك عن خطاياي وامح كل أثامي، قلبا نقيا اخلق فيا الله وروحا مستقيما جدده في أحشائي، لا تطرحني من قدام وجهك وروحك القدوس لا تنزعه مني، امنحني بهجة خلاصك وبروح رئاسي عضدني، فأعلم الأثم طرقك والمنافقون إليك يرجعون، نجيني من الدماء يا الله إلى خلاصي فيبتهج لساني بعدلك، يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحك، لأنك لو آثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، ولكنك لا تسر بالمحرقات فالذبيحة لله روح منسحق، القلب المنكسر ومتواضع لا يرذله الله، أنعم يا رب مسرتك على صهيون ولتبنى أسوار أورشليم، حينئذ تسرب ذبائح البر قربان ومحرقات ويقربون على مذبحك العجول. هللويا. هل أترك بابك بعد ضياع الكل؟ أن أقترب إليك بذلي، ضيعت أنا فرحتي مني بجهلي، قد كنت حبيبي وخلي أنت بل أهلي، وتركتك لكني أعود فترحمني، ولا بيدي إلا الوعد ليسترني، والقلب بأحشاء يناديك اكبرني، أشتاق لحضن الآب وعطفه يقبلني، جملني فقبحي قد ذهب حتى الأحشاء، وسواد الليل تسرب فيا انتشر الداء، أشتاق لخالق من عدم يدعو الأشياء فيغير قلبي ويلبسني
حللا بيضاء. ربنا يسوع المسيح هو نور العالم، أشرق على البشرية اللي كانت قاعدة في الظلمة بسبب موت الخطية اللي كانت عايشة فيه. كلنا بنتولد للعالم ومولودين وارثين هم وطبيعة فاسدة وخطية وحشة من آدم، لكن الحقيقة ربنا يسوع المسيح من محبته ورحمته اختار انه يجي ويتألم ويقوم علشان يقومنا معاه ويولدنا ولادة جديدة من الماء والروح، تعطينا طبيعة صالحة لأنها ترث ملكوت السماوات. ما عادش للظلمة بتاعت الشر وبتاعت الشيطان سلطان على أولاد الله. يمكن لسه الشيطان بيحاول يوقعنا، لكن ربنا اللي أعطانا السلطان أن ندوس الحياة والعقارب وكل قوة العدو هو اللي ادانا القوة دي، وهو اللي ادانا هذه الطبيعة، وهو اللي ادانا الحياة الحلوة دي معاه. مبارك الله أبو ربنا يسوع المسيح الذي حسب رحمته الكثيرة ولدنا ثانية لرجاء حي بقيامة يسوع المسيح من الأموات لميراث لا يفنى ولا يتدنس ولا يضمحل محفوظ في السماوات لأجلكم. أنتم الذين بقوة الله محرسون بإيمان لخلاص مستعد أن يعلن في الزمان الأخير، الذي به تبتهجون مع أنكم الآن إن كان يجب تحزنون يسيرا بتجارب متنوعة، لكي تكون تزكية إيمانكم وهي أثمن من الذهب الفاني مع أنه يمتحن بالنار توجد للمدح والكرامة والمجد عند استعلان يسوع المسيح، الذي وإن لم تروه تحبونه، ذلك وإن كنتم لا ترونه الآن لكن تؤمنون به فتبتهجون بفرح لا ينطق به ومجيد، نائلين غاية إيمانكم خلاص النفوس، الخلاص الذي فتش وبحث عنه أنبياء الذين تنبأوا عن النعمة التي لأجلكم، باحثين أي وقت أو ما الوقت الذي كان يدل عليه روح المسيح الذي فيهم السابق، فشهد بالألام التي للمسيح والأمجاد التي بعدها. نعمة الله الآب تكون مع جميعنا، أمين. نرفع قلوبنا لربنا بالصلاة ونقول يا رب، حتى لو كانت الدنيا حوالينا ضلمة، حتى لو كانت حروب الشيطان حوالينا كتيرة، لكن احنا واثقين ان احنا بقوتك يا رب محروسين. كنت عارف اني مش هخطر
يا رب الحياة، يا رب لسه عايزني بمحبة بتكتذبني، ايه يخلي اله عظيم زيك يمشي للصليب، يمشي للصليب. من زمان اخترتني، من زمان وانت عارفني، كنت مش عارف غلاوتي وانت على كفك ناقشني، اغلى اكتر من عينيا تبقى انت كل اللي ليا. خلي حبك ليا يفيد في قلبي ويستر كل عيوب، انا برجع لك بضعفي يأسي وكل خوفي، وانا عارف انك هتقبلني وارجع ابني ليك، وارجع ابني ليك. يا جميع الامم صفقوا بايديكم، هللوا لله بصوت الابتهاج، لان الرب عال ومرهوب، ملك كبير على كافة الأرض. أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا، اختارنا ميراثا له، جمال يعقوب الذي أحبه. صعد الله بتهليل والرب بصوت البوق، رتلوا لإلهنا رتلوا، رتلوا لملكنا رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم، لأن الرب قد ملك على جميع الأمم. الله جلس على كرسيه المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. هللويا. ليكون ظلام للي عايش جوه ضيق، جملة غريبة قوي. إزاي ما يكونش فيه ظلام وإنت في وسط الضيق؟ إزاي ما حسش بالألم الكبير ده في وسط التجربة؟ الحقيقة إن العالم متعب ومليان مشاكل وتعب، بس ده نص الحقيقة. الحقيقة الأكبر إن لما يسوع يكون جوه الضيق يبقى الموضوع أبسط بكتير. هي نفس التجربة، بس الفرق في يسوع اللي في سفينتك وسط البحر الهايج. أيوة مكتئبين لكن غير متضايقين، متحيرين لكن غير يائسين. شكلنا في تجربة والمفروض نكون مكتئبين، بس باطن الأمر هو إن السلام اللي تركه لينا إلهنا أكبر بكتير من قوة التجربة نفسها. العشرة والثقة اللي اتبنت بينكم قادرة انها تأكد لك احساسك بايده اللي سنداك وهتكمل معاك لحد النهاية. ايوة التجارب صعبة وفيها ألم، بس في نفس الوقت في قوة إلهية بنشوفها بوضوح جوة التجربة، قوة بترفعنا وتحملنا على أجنحة النسور، والقوة دي هي سبب الثبات والنور اللي في وسط الضيق. نرفع قلوبنا لربنا بالصلاة واحنا بنقول له يا رب عايزين في وسط التجربة فعلا نقدر نشوفك، في وسط الضلمة يا رب نلمح نورك، فنبتهج يا رب بفرح لا ينطق به ومجيد، فرح ما يصدقوش العالم جايبينه منين في وسط ضيقتنا ومتاعبنا دي. رد روحي جوا جسمي.
صوته ينادي اسمي، وبكلمة منه رد روحي جوه جسمي. ليكن ظلام للعايش جوه دي، ويكن سلام وإيدي تفتح طريق، وأقوم وأنا رافع عينيا لعني، ولاقي بتسند لو تساعد غير ايدي. وأقوم وأنا رافع عينيا لعني، ولاقي بتسند لو تساعد غير ايدي. ليكن ظلام للعايش جوه دي، ويكن سلام وإيدي تفتح طريق. أنا كل ليك يلي بدمك اشتريتني، ولا يكفي حبي وخدمتي يلي فادتني. أنا كل ليك يلي بدمك اشتريتني، ولا يكفي حبي خدمتي يلي فادتني. ليكن ظلام للعايش جوه دي، ويكن سلام وإيدي تفتح طريق. بشوي سنينان بشوي سنينان بشوي سنينان، تسبحة النوم من اليوم المبارك نقدمها للمسيح ملكنا ولانا، ونرجو أن يغفر لنا خطايانا من 30 مزامير معلمنا داود النبي والملك، بركاته على جميعنا آمين. لولا أن الرب كان معنا ليقول إسرائيل، لولا أن الرب كان معنا عندما قام الناس علينا لابتلعونا ونحن أحياء، عند سخط غضبهم علينا إذا لغرقنا في الماء وعبرت نفوسنا السيل، بل جازت نفوسنا الماء الذي لا نهاية له. مبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانهم، نجت أنفسنا مثل العصفور من فخ الصيادين، الفخ انكسر ونحن نجونا. عوننا باسم الرب الذي صنع السماء والأرض، هللويا. دوكساس يوثيوس سيمون، قدوس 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 رب الصباؤوت، السماء والأرض مملوءتان من مجدك وكرامتك. فصل بشارة الإنجيل لمعلمنا ماري لوقا البشير، بركاته على جميعنا آمين. وإذا إنسان كان بورشليم اسمه سمعان، وهذا الإنسان كان برا تقيا متوقعا تعزية إسرائيل، والروح القدس كان عليه، وكان قد علم بوحي من الروح القدس أنه لا يرى الموت قبل أن يعاين المسيح الرب. فأقبل بالروح للهيكل، ولما دخل بالطفل يسوع بوالي يصنع عنه كما يجب في الناموس، حمله سمعان على ذراعيه وبارك الله قائلا: الآن يا سيدي تطلق عبدك بسلام حسب قولك، لأن عيني قد أبصرت خلاصك الذي أعددته قدام جميع الشعوب، نورا تجلى الأمم، مجدا لشعبك إسرائيل، والمجد لله دائما أبديا أمين. نسجد لك أيها المسيح إلهنا مع أبيك الصالح والروح القدس، لأنك أتيت وخلصتنا ارحمنا. هوذا أنا أتيت نقف أمام الديان العادل مرعوبا ومرتعبا من كثرة ذنوبي، لأن العمر منقضي في الملاهي يستوجب الدينونة. لكن توبي يا نفسي ما دمت في الأرض ساكنة، لأن التراب في القبر لا يسبح، وليس في الموت من يذكر، ولا في الجحيم من يشكر. بل انهضي من رقاد الكسل وتضرع إلى المخلص بالتوبة قائلا: اللهم ارحمني وخلصني. زوكسا باتري كايو كي بنفماتي. لو كان العمر ثابتا وهذا العالم مؤبدا لكان لك يا نفسي حجة واضحة، لكن إذا انكشفت أفعالك الرديئة وشرورك القبيحة أمام الديان العادل، فأي جواب تجيبين وأنت على سرير الخطايا منطرحة وفي إخضاع الجسد متهاون؟ أيها المسيح إلهنا، لكرسي حكمك المرهوب أفزع، ولمجلس دينونتك أخشع، ولنور شعاع لاهوتك أجزع. أنا الشقي المتدنس الراقد على فراشي متهاون في حياتي،
لكن يتخذ صورة العشار قارئا صدري قائلا اللهم اغفر لي فإني خاطي كينين كأي كستوسي أونستوني أونون آمين. أيتها العذراء الطاهرة اسبي لذلك السريع المعون على عبدك وبدي أمواج الأفكار رديئة عني ونهدي نفسي المريضة للصلاة والسهر لأنها استغرقت في سبات عميق فإنك أم قادرة رحيمة معينة والدة ينبوع الحياة مالك وإلهي يسوع المسيح رجائي. أنت تهتم بي، أنت تقودني وأنت ترعاني، ها قلبي في يديك وعيني عليك يا من لا تنساني. أنت تهتم بي، أنت تقودني وأنت ترعاني، ها قلبي في يديك وعيني عليك يا من لا تنساني. سبحك بقلبي اشتهى دوما حضورك وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك. أسبحك بقلبي اشتهى دوما حضورك وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك. يا من أحيا به أوجد من أجله ولقصده أتاني، سلمت دفتي فاقد سفينتي أثق بك إيماني. يا من أحيا به أوجد من أجله ولقصده أتاني، سلمت دفتي فاقد سفينتي أثق بك إيماني. أسبحك بقلب اشتهى دوما حضورك وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك. أسبحك بقلب اشتهى دوما حضورك وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك. أذني ثاقبتها ولعن بحبك فشخصك سباني، حبك أسكرني عطفك أمرني ودمك فداني. أذني ثاقبتها ولعن بحبك فشخصك فداني، حبك أسكرني عطفك أمرني ودمك فداني. أسبحك بقلب اشتهى دوما حضورك وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك. أسبحك بقلب اشتهى دوما حضورك وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك. أطيعك سيدي بكل ما لدي واسمك ضماني، فحياتي كلها أنت تتويجها وأنت سلطاني. أطيعك سيدي بكل ما لدي واسمك ضماني، فحياتي كلها أنت تتويجها وأنت سلطاني. أسبحك بقلب اشتهى دوما حضورك وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك. أسبحك بقلب اشتهى دوما حضورك وأعبدك ربي للمنتهى طلباتي مجدك. لو نعرف كل واحد فينا عزيز عند ربنا قد ايه وغالي عليه قد ايه،
اللي خلقني من تراب الأرض وجبلني من العدم، اللي فداني واللي بيعد ليا مكان في السماء. مش ممكن حقلق ولا أخاف وأنا في وسط تجارب أو ضيقات. مش ممكن الإله اللي بيحبني يكون بيعمل كل ده علشان خاطر يأذيني أو يعذبني. فاهم كويس وعارف كويس قوي مقدار احتمالي للتجارب، وعارف إنها لتزكيتي، وعارف إنها علشان تجهز لي مكان أحسن معاه في السماء. عمري ما أشك في ربنا ولا أقلق من أي ضيقة أو تجربة بتعدي عليا، أنا فعلا غالي عليه. والآن هكذا يقول الرب: خالقك يا يعقوب وجابلك يا إسرائيل، لا تخف لأني فديتك، دعوتك باسمك، أنت لي. إن اكتست في المياه فأنا معك، وفي الأنهار فلا تغمرك. إذا مشيت في النار فلا تلدغ، واللهيب لا يحرقك، لأني أنا الرب إلهك، قدوس إسرائيل مخلصك. جعلت مصر فديتك، كوش وسبا عوضك، إذ صرت عزيزا في عيني مكرما، وأنا قد أحببتك. أعطي أناسا عوضك وشعوبا عوض نفسك، لا تخف إني معك. من المشرق آتي بنسلك، ومن المغرب أجمعك. أقول للشمال أعطي، وللجنوب لا تمنع. إيتي ببني من بعيد وببناتي من أقصى الأرض، بكل من دعي باسمي ولمجدي خلقته وجبلته وصنعته. أخرج الشعب الأعمى وله عيون، والأصم وله أذان. لا تذكر الأوليات والقديمات لا تتأمل بها. ها أنا ذا صانع أمرا جديدا الآن ينبت، ألا تعرفونه؟ أجعل في البرية طريقا وفي القفر أنهارا. مجدا للثالوث الأقدس. نرفع قلوبنا لربنا بالصلاة. مهما ضاقت أو اشتدت حوالينا الظلمة، ونقول يا رب ورينا قد ايه فعلا احنا غاليين عندك، وقد ايه بتحبنا، وخلي ثقتنا في محبتك ما تتهزش يا رب. خلي عينينا دايما على صليبك علشان نعرف قد ايه احبتنا، حتى يا رب انك فدتنا وموت لاجلنا. ربي راعي وسلامي، عمري ما احتاج لسواه. في الجدوب هو طعامي، في العطش نبع المياه. وان بوادي الموت مشيت، لي اخاف وانا معاه. خيري في مضمون وكافي كل ايام الحياه. هسترك من ريح وإيدي، تكون مظلة في المطر. تختبر في كل يوم إنك على قلبي عزيز. يمتلي الفم بمديحه وافتخر طول عمري بيه. من هداني للمراعي، من حمل على منكبي. لا عوز للي ينادوله، للي يتكلوا عليه. ذي الأسود بنجوع ولكن مش بعين نظر إليه. قال لي ما تخافش في دخولك وفي خروجك من الخطر. هسترك من ريح وإيدي، على قلبي عزيز. تختبر في
عاشت البشرية سنين وسنين في بؤس وشقاء. كل البشر حاولوا انهم يحسنوا شكل حياتهم، اللي حب يحسنها بغنى واللي حب يحسنها بقوة، لكن الحقيقة كله ما قدرش يقف قدام معضلة الموت. كل البشر بقوا مساكين، كلهم مخدوعين وكلهم مضحوك عليهم من إبليس، والكل زاغ وفسد معه من حب ربنا لينا، تجسده لينا وإشراقه علينا وإحنا في ظلمة الخطية وفي عتمة الحياة اللي ما بقالهاش طعم من غيره بعيد عنه. أشرق علينا بنوره ودانا البشارة المفرحة، بشارة الإنجيل اللي عتقتنا وخلصتنا من أسر إبليس. روح السيد الرب علي، لأن الرب مسحني لأبشر المساكين، أرسلني لأعصب منكسر القلب، لأنادي للمسبيين بالعتق وللمأسورين بالإطلاق، لأنادي بسنة مقبولة للرب وبيوم انتقام لإلهنا، لأعزي كل النائحين، لأجعل لنائحي صهيون، لأعطيهم جمالا عوضا عن الرماد ودهن فرح عوضا عن النوح ورداء تسبيح عوضا عن الروح اليائسة، فيدعون أشجار البر غرس الرب للتمجيد، ويبدون الخرب القديمة، يقيمون الموحشات الأول ويجددون المدن الخربة، موحشات دور فدور، ويقف الأجانب ويرعون غنمكم، ويكون بني الغريب حرثيكم وكرميكم، أما أنتم فتدعون كهنة الرب، تسمون خدام إلهنا، تأكلون ثروة الأمم وعلى مجدهم تتآمرون، عوضا عن خزيكم ضعفان، وعوضا عن الخجل يبتهجون بنصيبهم، لذلك يرثون في أرضهم ضعفين، بهجة أبدية تكون لهم، لأني أنا الرب محب العدل، مبغض المختلس بالظلم، وأجعل أجرتهم أمينة، وأقطع لهم عهدا أبديا، ويعرف بين الأمم نسلهم وذريتهم في وسط الشعوب، كل الذين يرونهم يعرفونهم أنهم نسل باركه الرب. فرحا أفرح بالرب، تبتهج نفسي بإلهي، لأنه قد ألبسني ثياب الخلاص، كساني رداء البر، مثل عريس يتزين بعمامة، ومثل عروس تتزين بحليها، لأنه كما أن الأرض تخرج نباتها وكما أن الجنة تنبت مزروعاتها، هكذا السيد الرب ينبت برا وتسبيحا أمام كل الأمم، مجدا للثالوث الأقدس. فلنشكر المسيح إلهنا مع المرتل داود النبي، لأنه خلق السماوات وجنودها وأساس الأرض على المياه، هذان الكوكبان العظيمان الشمس والقمر جعلهما ينيرا في الفلك، أخرج الرياح من خباياها، نفخ في الأشجار حتى أصهرت، أمطر مطرا على وجه الأرض حتى أنباتت وأعطت ثمرها، أخرج ماء من صخرات وساق شعبه في البرية، صنع الإنسان كشبهه وصورته لكي يباركه، فلنسبحه ونرفع اسمه
ونشكر رحمة الكائن إلى الأبد بصلوات المراد الداود. يا رب نعم لنا بغفرا خطايانا بشفعة والدة الإله القديسة مريم. يا رب نعم لنا بغفرا خطايانا بشفعة جميع صفوف الملائكة. يا رب نعم لنا بغفرا خطايانا. مبارك أنت بالحقيقة مع أبيك الصالح والروح القدس لأنك تيت وخلصتنا. كل وقت بيعدي علينا يمكن بتشوف فيه ضيقات أو متاعب. في يوم وقف واحد يفكر في المزمور بتاعي يستجيب لك الرب في يوم شدتك، وسأل نفسه ايه هو يوم الشدة؟ فحد كان قاعد معاه وقال له تقريبا كل يوم. قال له يبقى ربنا هيستجيب كل يوم. ربنا اللي بيقول هو ده الآن وقت مقبول، وهو ده الآن يوم خلاص. ده ربنا اللي احنا بنشتغل معاه، ده اللي احنا بنعمل معاه. فإذ نحن عاملون معه نطلب أن لا تقبلوا نعمة الله باطلا، لأنه يقول في وقت مقبول سمعتك وفي يوم خلاص أعنتك. هو ذا الآن وقت مقبول، هو ذا الآن يوم خلاص، ولسنا نجعل عثرة في شيء لئلا تلام الخدمة، بل في كل شيء نظهر أنفسنا كخدام الله في صبر كثير، في شدائد، في ضرورات، في ضيقات، في ضربات، في سجون، في اضطرابات، في أتعاب، في أسهار، في أصوام، في طهارة، في علم، في أنات، في لطف، في الروح القدس، في محبة بلا رياء، في كلام الحق، في قوة الله بسلاح البر لليمين ولليسار، بمجد وهوان، بصيت رديء وصيت حسن، كمضلين ونحن صادقون، كمجهولين ونحن معروفون، كمائتين وها نحن نحيا، كمؤدبين ونحن غير مقتولين، كحزانة ونحن دائما فرحون، كفقراء ونحن نغني كثيرين، كأن لا شيء لنا ونحن نملك كل شيء. نعمة الله الآب تكون معنا. أمين. أنت يا رب نورنا. قال عليك داود النبي الرب نوري وخلاصي ممن أخاف. تشرق يا رب على كل إنسان جالس في ظلمة، ظلمة الخطية أو ظلمة الاكتئاب أو ظلمة الاستسلام للضيقات والمتاعب ونسيان إيدك اللي بتشتغل معاه. تنور يا رب فتدي للقلب فرح، فرح يا رب العالم ما يقدرش عليه أنه ينزعه، لأنك قلت لتلاميذك أراكم أيضا فتفرح قلوبكم ولا يستطيع أحد أن ينزع فرحكم منكم. تفرح قلوبنا يا رب وتملاها سلام، وعوض الضيق والاكتئاب نعيش في سلام. قلت عنه ليس كما يعطي العالم أعطيكم أنا، ويقف أهل العالم مذهولين. إزاي إحنا يا رب في وسط الضيقات دي فرحانين؟ احنا يا رب مش فرحانين بالضيقات، احنا فرحانين شايفينك وجست الضيقات بتحافظ على ولادك وبترعاهم وبتحميهم، بتحتضنهم وتحوش عنهم كل التجارب والضيقات. شايفين ايدك اللي شالت اكتر بكتير من اللي وصل لنا. شايفين يا رب حمايتك لينا، شايفينك يا رب وانت بتدربنا علشان يا رب نبقى اقوياء في الحروب الروحية، ونستطيع ان احنا نهزم الشيطان بقوتك انت، وتعطينا يا رب في النهاية مكافأة الانتصار عليه. يا رب بتعدي علينا ضيقات كتير واحزان كتير، لكن ما بننساش ابدا يا رب في يوم انك قلت لنا في العالم سيكون لكم ضيق، ولكن ثقوا انا قد غلبت العالم. علشان كده يا رب
في وسط الضيق عينينا بتتفتح أكتر، وفي وسط الضلمة يا رب بتاعت التجربة والحزن عينينا بتفنجل أكتر، ودنا يا رب بتطرطق أكتر عشان نسمع يا رب همس صوتك وهو بيطمنا، ونشوف يا رب شعاع من نورك يا رب يفرح قلوبنا. يا رب يمكن الشيطان بيحاول يزود علينا الهم ويزود علينا الضيقات ويضخم أمور يا رب كبيرة جدا، يمكن تكون أنت أعدتها عشان فرحنا وعشان يا رب تكون تزكية لينا، لكن يا رب هو غاوي نكد وعاوز يحول كل شيء لحاجة شريرة. يا رب من فضلك خلي عينينا دايما عليك فنبصر النور باستمرار، ولا يستطيع العالم بكل همومه ولا ضيقاته إن يخنق قلوبنا، أو إن هو يا رب يرمينا في ضيق أو حزن أو اكتئاب. هنكون يا رب زي ما بولس الرسول بيقول متضايقين في كل حاجة لكن مش مكتئبين، بتعدي علينا الضيقات كبشر وبنحس بيها يا رب، احنا مش متبلدين ولا ملناش مشاعر، لكن بسرعة يا رب بنرميها عليك فتهون التجربة، وما نبصش ساعتها للتجربة لكن نبص للبركة وللإكليل اللي انت بتدهولنا وراها. ساعدنا يا رب تكون دايما عينينا عليك، ساعدنا يا رب نكون متمسكين يا رب بالفرح اللي انت اديتهولنا، وما نسيبش نكد وهم العالم يا رب يخش قلوبنا او يأذيها. حافظ علينا يا رب في رحلة غربتنا لغاية يا رب ما عينينا تتفتح يا رب على نورك السماوي الحقيقي في الأبدية، ولا يكون ظلام مرة أخرى يا رب، ونفرح يا رب بالفرحة الكبيرة اللي ما فيش بعدها يا رب أي هم ممكن يسيطر علينا. يا رب من أجل صلوات وشفاعات كل القديسين السمائيين وكل ملائكتك الأطهار وكل يا رب شهدائك وقديسيك اللي سبقونا للسماء وعاشوا يا رب على هذا الإيمان، احفظنا وثبتنا وفرح قلوبنا وباركنا، لأن لي كل مجد وكرامة إلى الأبد، أمين. إذا مرد الرب سبي صهيون صرنا فرحين، حينئذ امتلأ فمنا فرحا ولساننا تهليلا، حينئذ يقال في الأمم أن الرب قد عظم الصنيع معهم، عظم الرب الصنيع معنا فصرنا فرحين. أردد يا رب سبينا مثل السيول في الجنوب الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالابتهاج، سيرا كانوا يسيرون وهم بيكون حاملين بذارهم ويعودون بالفرح حاملين أغمارهم. هللويا. بحبك الغني بحبك الغني.
نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا واغفر لنا خطايانا امين. كيرياليسون كيرياليسون يا رب ارحم. كيرياليسون كيرياليسون ارحمنا يا الله. كيرياليسون كيرياليسون اسمعنا وارحمنا. كيرياليسون كيرياليسون يا رب ارحم. كيرياليسون كيرياليسون ارحمنا يا الله. كيرياليسون كيرياليسون اسمعنا وارحمنا. كيرياليسون كيرياليسون يا رب ارحم. كيرياليسون كيرياليسون ارحمنا يا الله. كيرياليسون كيرياليسون اسمعنا وارحمنا. كيرياليسون كيرياليسون يا رب ارحم. كيرياليسون كيرياليسون ارحمنا يا الله. كيرياليسون كيرياليسون اسمعنا وارحمنا. كيرياليسون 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 كيرياليسون. قدوس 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 رب الصباؤوت، السماء والأرض مملؤتا من مجدك وكرامتك. ارحمنا يا الله الآب ضابط الكل، أيها الثالوث القدوس ارحمنا، أيها الرب إله القوات كن معنا، لأنه ليس لنا معين في شدائدنا وضيقتنا سواك. حل واغفر واصفح لنا يا الله عن سيئتنا التي صنعناها بإرادتنا والتي صنعناها بغير إرادتنا، التي فعلناها بمعرفة والتي فعلناها بغير معرفة، الخفية والظاهرة. يا رب اغفرها لنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي علينا كرحمتك يا رب وليس كخطايانا، واجعلنا مستحقين أن نقول بشكر أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد أمين. يا رب جميع ما أخطأنا به إليك في هذا اليوم، إن كان بالفعل أو بالقول أو بالفكر أو بجميع الحواس، فاصفح واغفر لنا من أجل اسمك القدوس كصالح ومحب البشر. ونعم علينا اللهم بليلة سالمة وبهذا أنه مطهرا من كل قلق، وارسل لنا ملاك السلامة ليحرسنا من كل شر ومن كل ضربة ومن كل تجربة العدو، بالنعمة والرأفات ومحبة البشر اللواتي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي من قبلها يليق بك معه المجد والإكرام والعزة مع الروح القدس المحيي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى ظهر الدهور أمين. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا، يا من في كل وقت وكل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له ممجد، المسيح الهنا الصالح الطويل الروح الكثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم الخطاة الذين أولهم أنا، الذي لا يشاء موت الخاطئ مثل ما يرجع ويحيا، الداعي الكل إلى الخلاص لأجل الموعد بالخيرات المنتظرة. يا رب اقبل منا في هذه الساعة كل ساعة البطن، سهل حياتنا وارشدنا للعمل بوصاياك، قدس أرواحنا، طاهر أجسامنا، قوم أفكارنا، نقي نيتنا، اشفي أمراضنا واغفر خطايانا، نجينا من كل حزن رديء ووجع قلب، أحطنا بملائكتك القدسين لكي نكون بمعسكرهم محفوظين ومرشدين، لنصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك غير المحسوس وغير المحدود، فإنك مبارك إلى الأبد أمين. أخيرا يا إلهنا الصالح استجب صلاتنا، واجعلنا يا رب مستحقين أن نقول بشكر أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد أمين. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين.